باع صفية نايمة، هاي مكيفة على الفراش. يلا قومي يا شو، شنو احنا جينا هنا حتى ننام؟ يلا قومي. راسي كلش دا يأذيني. انا هسه راح اطيب لك راسك. اوف. نعمان وين صار؟ اوف كان سكران، يجوز وقع بمكان، خلي اروح اشوفه. اوقف نهاد، كافي. نهاد؟ نهاد منو؟ نهاد منو صفية؟ انت تخبلتي؟ نهاد منو؟ احكي اشو. صفية منو؟ ها؟ صفية منو؟ متحرش متحرش، روح منا، ايش عندك هنا؟ انت خبلة؟ ايش عندك بفراشي ها؟ يعني بغرفتي بالفندق. ساعدوني، يلا روح منا، الله ياخذك. لك هذا منو؟ ايش عنده بفراشنا؟ نهاد الحق، زاحف هذا زاحف. لا هي زاحفة، هي جتي على فراشي باوع. اليوم اني الا اموتك. الحقونا يا شرطة شرطة شرطة. مريا صيح، الصوت جاي منا. يا وسخ انت انتهيت انتهيت. اخوي شو تسوي انت؟ اوقف دقيقة عيني. لك هذا فايت بفراشي باوع. نعمان. صفية ليش طالعة من الغرفة؟ باعي جايين ماخذين غرفتنا، شوفي مو قلت لك انتظريني؟ نعماني انا كنت دا انتظرك بالغرفة. لعد هذول ايش عندهم هنا؟ احنا مو غرفتنا 99 صفية، مو هذا كان رقمها؟ عيني اكو سوء تفاهم، هاي غرفة رقم 66 بس الرقم واقع. ولك اعتذر اخويا، يعني صار سوء تفاهم، مو قصدي، اعذرني اخويا. صفية لمي اغراضي، يلا بسرعة بسرعة، شيليهن شيليهن، يلا يلا شيلي هذني، يلا بسرعة. الزمي هذول هم عيني، الزمي. اخذي الشرب هم صفية، انت تعرفين ايش قد انطيت يعني فلوس يعني هواية، فهمتي؟ هذا اللي هسه يحكي، اطلع من غرفتي لك اطلع. اعتذر اني، اعتذر اخويا، اعتذر اعتذر. يلا.